تحياتنا. هذول حزام ظهري وضلعيني ذولا. شو عيونك ذولا استاذ احمد؟ اخويا اوس اللهيبي واللي حكينا قبل هاي الفقرة مروان الشاوي، واخويا علي العيساوي، هذول فرقتي. تحياتنا للجميع. مروان عازف، واوس وعلي عزاف طبل. شلون جمعت هاي الفرقة؟ انجمعت هاي الفرقة يوم من الايام، انا كنت ببداية حياتي، يعني بداية مسيرتي، فكنا الحفلة لقرايبنا. فكان استاذ مروان موجود، فقال لي انه ليش ما نهيئ فرقه ونسوي فرقه ونكون فرقه كاملة. قلت له انا ما عندي مشكلة. فتكونت الفرقة من اوس وعلاوي عزاف طبل ومروان الشاوي العازف. يعني من هاي الصورة انتم انطلقتوا؟ ان شاء الله. لا، احنا قبل هاي الصورة كنا مستمرين، يعني بس دا اسولف لك بمسيره حياتي، اول مسيرتي الفنية. نعم. تحياتنا.